صباح الفل يا باشا. كم على فكره انا ابن خالة احمد باشا عزمي بتاع اسم العجوزه. هو معايا على التليفون وعايز يكلم حضرتك. مت كلمه بس هو هيقول لك. انا مت على سكول. عزمي كما ظابط غتت مش عايز يتكلم. انا واقف فين بالظبط؟ انا في المانيا يا عزمي. هيكلمك بس على التليفون يا باشا. انا ابن ناس والله. Ja, komm mal. Wir werden klären, nicht alle auf der Wache. ايه ده؟ ايه ده؟ هي دي وحدة المرور؟ هتطلع لي 3 نسخ من الصورة دي وتصور لي البطاقة. انت نسيت تصور الرخصة وتجيب لي الملف. محتاجة منك شهادة بطلة وشهادة نصب. هتطلع الدور التاني تستلم اللي على الشمال تجيب لي شهادة المخالفات وتجيلي على طول. ناقص تطلع الخزنة تدفع الغرامات والتأمينات وكل الحاجات دي وبعدين ترجع لي تاني عشان تبقى خلصت. Komm. بس الاطوال عندكم يا باشا اللهم صل على النبي اللي فوق خالص. السقه عندنا قد كده وعامل 30 دور ظابط. Ja, das wollte ich auch sagen. Aber jetzt machen wir erstmal so. بشويش بس يا باشا بشويش. Komm, geh rein. بشويش يا باشا. انتوا ايه ثوره مش ثوره ما تفهموش. Geh rein. راجعين ايه يا خبر؟ Setz dich hin. Alles gut, mein Freund. Alles gut. Okay? Alles gut? So, mein Freund. قبل ما تاخد عربيتك محتاج رخصتك والبطاقة وأي أوراق معاك. لا انا على الابيض يا باشا الصراحه معيش حاجه. نازل ملط يعني. لو معكش حاجة مش هينفع اديك العربية عشان انت ما معكش أي حاجة. انا معايا كارت الاوتيل. Oh. السلام عليكم. اقسم لك يا باشا ان انا مش شحات. انا ايجيبشن وتايه في البلد دي. تروحني وتاخد 50 يورو. سوري بقى. هيفهمني ازاي ده؟ طب معلش يا باشا انزل. Nun sind wir fertig erstmal mit den theoretischen Ausführungen und der Herr Jem kommt jetzt mal. So, nachdem wir nun alles erklärt haben, wollen wir das selber mal ausprobieren. Herr Jem, kommen Sie mal bitte her. Sie fangen als Erster an. Du, ja? أنا؟ Du, ja. اشمعنى انا ما كلهم قاعدين؟ Komm her. So, jetzt müssen wir den Kopf überstrecken. Dann müssen wir in den Mund reingucken. Und wenn der Brustkorb sich nicht hebt, dann müssen wir ihn beatmen. كان يوم اسود يوم ما فكرت اعمل halten wir رخصه. die Nase zu und küssen ihn. ايه يا عم انت ده ايه ده؟ لا ما اتفقناش على كده. Du bist krank. لا ايه ده؟ انت فهمتني غلط جدا على فكره. انا عايز واحده تعمل لي الاختبار ده. قبل ما نفتح المحضر يعني ممكن اسال حضرتك شويه اسئله بس من باب الاستفسار يعني. بس احنا هنكلم الأوتيل بس نجيب بيانات البطاقة بتاعتك. مفيش مشكله يا باشا.